السلام عليكم الاخوات، كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير واحوالكم كلها جيده يا رب. مرحبا بكم من جديد في قناتكم ام اسامه ضمن الاعمال اليدويه. اليوم غنقدم لكم عملين يدويين بسيطين جدا يمكن لكم ديروهم في البيت ديالكم وكيجيو اكثر من رائعين. غادي نقدم معكم اباجور او طريقة او كما بغيتو تستعملوه في عدة استعمالات اللي غتنال اعجابكم ان شاء الله. وما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس. خليكم مع الفيديو.
وفي الشكل الثاني غادي نحتاجو الدفتر كما كتشوفوا ولا الجورنال اللي عندكم. وهذا واحد موزون شريته عند دروغلي، يعني راه ثمنه رخيص 2 دراهم. وهنا غادي نحتاج واحد البانسو، وايضا الكره اللي استعملت الاول هذه هي ديال الخشب. وهنا البالونات نفس الشيء. تبعوا معايا الفيديو للاخر.
عجبكم الفيديو ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك او صابوني او سبسكرايب وتفعيل الجرس وايضا اللايك. في امان الله، الى فيديو قادم ان شاء الله.